Hop là، احنا جينا لكم قرية الكرنفال اللي كاينه هنا في انزكان. خليكم معايا باش نصور لكم الاجواء اللي ندوز في هذه القرية الكرنفال هنا في انزكان، شي حاجة واعره. خليكم معايا، شوف شوف شوف، غنصور لكم كلشي كلشي، ما نخلي حتى حاجه. واليوم ماشي بحال البارح. البارح كان عامر بالناس كيف شفتوا الفيديو الى لقيتوهم في ال story في الانستغرام، في الفيسبوك، الناس صحاب واش سالا. واليوم كاين هنايا، شوف. وقالوا لي كيكون ال défilé نهار 14، نهار السبت ان شاء الله. نكتشفوا لكم ونشوفوا لكم ال défilé ديال نهار السبت.